بداية خليك بتاع كله عشان كله يبقى بتاعك، لا تكون حمار مستعبد للشيطان. زي ما تروح بارتيات وشكشكة وهشك بشك، تروح على الحرم وتعبد ربك اللي خلقك عشان تعبد. لازم تخر الموت يجيك فجأة فجأة كده، بوف تطفي تموت. ايش ده والله، هذا فنقص ما خلاص. فانت كمان لازم تفاجئ السيئات فجأة كده، تسوي عمرة تفرمت كله ذي. ايوه الصنابيون سووا له هجوم مضاد للسيئات، زي المعجون متسوي للفرش اسنانك لاجل البكتيريا. زي ما تمسك معاك والله بروح الكباين مع العيال، ما تمسك معاك بروح اسوي عمرة مع العيال. لازم تكون فطين، لا تكون امعة. يا امعة يعني امعة يعني مع القوم يا شقرة، يا مع الخير يا كلب ابله، ما تعرف ايش فين تروح فين تيجي. هو ذا برد على قلبك يا صاحبي، وهو ذا جبت لي السبحة كمان مكتوب عليه. يا رب كل واحد ظلمنا مسامحين، يا رب سامحنا، سامحنا الناس كلها. بعدين على طار السموح، اللي بينام مرتاح يسامح الناس كلها. بات مظلوم اكل ظالم، ايوه اكل حقك، بهتوك نكروك فرشوك. سامحوا الناس يا جماعة الخير، وروحوا سووا عمرة وانبسطوا، الحياة حلوة والله. الدنيا فنا، تجروا ورا الفلوس ورا كل